إنه أشوف أمي وأكل خبز. هو ده حلمنا. أنا بحلم إنه كل الأسرى المحبوسين يطلعوا من السجن. هو بحلم. أنا شعبان أسمع صوت ستي وأكل خبز ويفرج إن شاء الله ربنا هيك على كل الدنيا. أنا بحلم ينفك الحصار. أنا بحلم آكل شاورما وأرجع أشوف حسان حسان بالصور. أنا بحلم يرجع أبوي. أنا بحلم آكل سندويش كلام. أنا بحلم آكل شاورما. أنا بحلم آكل سكر. أنا بحلم إنه يرجع أبوي مثل ما كان. أنا بحلم إنه يرجع المخيم مثل ما كان. أنا بحلم يفتح الطريق. أنا بحلم أفتح الطريق، معلش. أنت حلمت قبل شوي كنت عم تحلم إنك عم تاكل سكر. أنا بحلم إنه يرجع أخوي يعيش. عن جد بحلم إنه أخوي يرجع يعيش، على قد ما مشتاق له.